اهلا بيكم. في الحلقه دي هقول لكم ايه اجمد 10 حاجات لازم تعملوهم في الفلبين. في المركز العاشر بايك زيب لايننج في بوهول. تخيلوا ان انتوا راكبين عجله على زيب لاين وتحتيكم الشوكليت هيلز. طبعا منظر حلو جدا وادرينالين جامد قوي. في المركز التاسع ناكابان بيتش في بالاوان. بحر لطيف جدا وفيه موج زي الساحل بالظبط، والميه حلوه والرمله ناعمه، هتتبسطوا قوي هناك. في المركز الثامن السكاي دايفنج. طبعا كلنا نفسنا نعمل سكاي دايفنج، ولو ما كانش السكاي دايفنج موجود في كل السيتيز دلوقتي كان اكيد هيبقى في مستوى اعلى جدا في الترتيب بتاعنا. في المركز السابع الوايت بيتش في بوراكاي. بحر لطيف، السانسيت هناك حلوه جدا، وبوراكاي نفسها السبيريت بتاعتها حلوه جدا وتشيلينج، هتروحوا هتتبسطوا قوي هناك. في المركز السادس البيج لاجون في النيدو. جبال في وسط الميه شكلها جميل ولونها اخضر، ومن احلى الحاجات اللي ممكن تشوفوها. ومعانا بقى في المركز الخامس الموتور بايك درايف للشوكليت هيلز. مش الشوكليت هيلز ذات نفسها، سواقه الموتوسيكل في الطريق ده للشوكليت هيلز لوحدها حاجه حلوه جدا، هتشوفوا مناظر طبيعيه تجنن. يا جماعه خلوا بالكم ان انتوا لازم تكونوا بتعرفوا تركبوا موتوسيكل ارجوكم. ويجي معانا في المركز الرابع الهيدن ريفر في بورت برنسيسا. هو طبعا ظلم ليه ان هو في المركز الرابع، لو ما كانش الطريق ليه صعب جدا كان اكيد هيبقى في المركز الاول او في الثاني. اما بقى يجي معانا في المركز الثالث كاوسان فولز، من احلى الووتر فولز في العالم، ولازم هناك تجربوا الكانيونيرنج اللي هو ان انتوا تنطوا من ارتفاعات مختلفه في الشلالات دي. ويجي معانا في المركز الثاني واكتر حاجه قريبه من قلبي هي الويل شاركس في اوسلو. من احلى الاكسبيرينسز اللي عملتها في حياتي ان انتوا تعوموا مع ويل شارك، اكبر سمكه في العالم. اكسبيرينس يا جماعه مش هتنسوها، واوعدكم ان اكيد لو رحتوا هناك هتتصوروا مع الويل شارك وهتعوموا معاه. ويجي معانا في المركز الاول السمول لاجون في النيدو، من احلى المناظر الطبيعيه اللي موجوده في اسيا. لازم يا جماعه تروحوا السمول لاجون وتشوفوه وتركبوا كاياك في اللاجونز دي. وهم كده الحلقه خلصت. لو عجبتكم الحلقه ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. لو عايزين تعرفوا ازاي تروحوا للويل شاركس وتوصلوا لكل مكان قلناه ازاي، ادخلوا على حلقه الفلبينز على اليوتيوب واعملوا سبسكرايب، ويلا نتزوج.